السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة موستا كيتشن. اليوم جبت لكم وصفة التشيز كيك المحروقة، ولا تشيز كيك باسك، ولا تانيك سان سيباستيان تشيز كيك، كل واحد كيفاش يسميه. هاد الوصفة جد رائعة، جبنينة بزاف صراحة. هذه درتها بمكونات شوية اقتصادية، يعني باقي الوصفات يديروها بهذه الطريقة، يعني بهذه المكونات، بصح يعني درتها في مول شوية صغير، ودات مني كمية تاع مكونات قليلة. هشوفوا كامل المكونات معايا هنايا، وراح نكتب لكم كل شيء في صندوق الوصف بالميزان شحال درت كلش. عندي درت لا كريم فريش، نتوما تقدروا لا كريم فريش هذيك، حوست عليها بزاف صراحه، بغيت ندير هوبلا ما صبتهاش، مش عارفه قالوا لي ماهيش كاينه هذه. ولا لا تاني حوست عليها، لقيت غير من هذه الصغيره فيها 200 مليلتر. اول حاجه هنايا درت الكريم تشيز ولا جبن كريمي. بالنسبه لهذا الجبن نتوما تقدروا تستخدموا فلاديلفيا، ماسكاربون، الجبن يعني اللي كان سطوه متوفر في الاسواق. انا صبت هذا اللي شفتوه. صراحه هو شويه مالح، بصح السكر يعني لا كريم فريش غطاولي على البنه تاع الملوحيه تاعو. خلطت السكر مع الجبن تاعي مليح. ثم تقدروا تستعملوا الباتر ولا الفوي، انا استعملت غير يعني السباتول. خلطتهم مليح كما راكم تلاحظوا، حتى القوام تاعنا يولي كريمي بهذه الطريقه. من بعد راح نزيد عليهم حبه بيض ونخلطوهم مليح. في هذه الوصفه استعملت حبه بيض، وفي تعولي ندير صفار، غلطت رحت درت بيض بيضه. نتوما ديروا بيضه وصفار، ما ديروش غلطه تاعي انا مش عارفه على كيف غلطت هذيك غلطه. المهم هذه الوصفه فيها يعني كما راكم تشوفوا بيضه وصفار، هذا ما كاين وصفات واحد اخرين اللي يدو كتر من البيضه، يعني فيهم 3 4 قادرين يدو لكم حتى ل6. ساديبون تاني على حسب المول اللي تخدموا به. تانيك يدي لكم البيض بزاف ومكونات بزاف. هنايا قلت لكم في طعم ديال الصفر ديال البيض. من بعد نخلطوهم مليح. لا كريم فريش تقدروا تستعملوا اي نوع، المهم يكون مليح. تقدروا تانيك تستعملوا بطوش الا ما صبتوش هذه لا مارك. انا وريت لكم المنتج اللي خدمت بهم، ماشي معناتها بيبليسيتي، برك كي تعجبني حاجه ولا نعرفها بلي مليحه ونقدر نفيدكم بها، يعني خاش كاين بزاف ديفوا يسقسوني باش خدمت صوالح، راني نوري لكم باش خدمت هذا مكان. هنا زدت عليهم لا كريم فريش كاس قلربة، هي فيها 200 مليلتر، سما انا هذيك 200 مليلتر خدمت بها كامل. برك في الوصفة بقات لك شغل شوية منها، دوبت بها الشيكولا تاعي، يعني درت غاناش، والباقي خدمت به في الوصفة. زدت عليهم نص مغرفة كبيرة تاع فارينة. هاد نص مغرفة ترفد 5 غرام. كما قلت لكم راح نخليكم كامل في صندوق الوصف كاع المقادير شحال خدمت. هذا المول نورمالمون فيه 16 سنتيم لما مانيش غالطه، كما قلت لكم شويه صغير. راح نتاكد من بعد ان شاء الله ونحطه لكم القياس تاعه في صندوق الوصف. هذه الكيكه صراحه جاتني، ولا تشيز كيك جاني شويه يعني مهود. هي صراحه من تدخلوه في الفور يكون طالع الحجم تاعه. انا في هذيك اللقطه نسيت ما صورتها لكمش، يعني ما جيت نصورها لكم كانت التشيز كيك تاعي هود لي شويه. هي من طبيعي زعما في الاولى كي يطيب يكون منتفخ، يعني يكون طالع. من بعد غير تحطوه فوق البوطاجي يبدا شويه برد، الحجم تاعه يعني ينقص يهود شويه. هي في الحقيقه هذه الوصفه تجي عاليه شويه، انا ما جاتنيش عاليه بزاف. نورمالمون من المول مين صغير بزاف، مكونات تاعي قلال، جاتني كيما هكا. من بعد ان شاء الله راح نحاول نشارك معكم وصفه واحده اخرى في مول بالك شويه كبير على هذا ان شاء الله. ودرت بابي كويسون كيما شفتوا على 2 خطرات هكا باش كي يبرد راح يساعدني كيفاه نطيق نقلعه. نتوما يعني مده تعطيب كل واحد وشحال يدير على حسب الفرن تاعكم. انا داني 25 دقيقه، نتوما قادر يدير لكم نص ساعه 35 دقيقه، سا ديبون قلت لكم الفور تاعكم. وهذا الحراك هو الشارم تاعها تاع هذا التشيز كيك. كالي ما يخليش حمر بزاف. وهذا التشيز كيك يطيب على درجه حراره 200 درجه مئويه، يعني درجه حراره جد عاليه، ماشي كيما تشيز كيك الاخر تاع نيويورك.
قسمت معكم طرف. شوف كيف هيجي، يعني قلت لكم جاتني مهودة شوية لانه من مكونات قلال، وبصح البنة واش نقول لكم يعني ما نقدرش نوصف لكم البنه تاعها، كلها كريمه في كريمه، تجي شابه بزاف. يعني ننصحكم تجربوا هذه الوصفه. وهذه الوصفه يقدموها تانيك مع صوص كراميل شيكولا، صوص تاع فراوله اللي بغيتوها نتوما. انا درت غاناش كما قلت لكم. وهنا بما انه جاني صغير بزاف ويعني مشي عالي، رحت قسمت جوج طرف ولصقتهم هكا حبه حتى حبه باش نوري لكم كيفاش طريقه التقديم تاعهم. ما نطيقش نديرها وحده برك، يعني ما غاديش تجيني شغل رقيقة شوية. على هذيك برك غير باش نوري لكم طريقة التقديم كيفاش يقدموها. وبالنسبة لهاد الكاناش درت ربع كاس تاع كريمة سائلة، خلطتهم مع شوكولا دايبة بعد ما كانت دابت حوالي 100 غرام، ودوبتهم كيما قلت لكم. من بعد يقدموهم هكاك شغل، يديروا طرف مايل ويصبوا عليه لاصوص كيما شفتوا، يعني لاصوص اللي تبغوها نتوما. هذه وصفتنا نهار اليوم، وهذه الوصفة راهي جد جد مشهورة. يعني راهي هي صراحة وصفة قديمة بصح الناس دروك راهي تحوس عليها، يعني راهي ترند. ان شاء الله تكون عجبتكم، ان شاء الله تكون فدتكم. و باش نهار ان شاء الله راح نشارك معكم الوصفة الاخرى تاع اللي يديروها، يعني شوية كبير على هذه وشوية عالي عليها وشاب عليها. بصح هذه تانيك جاتني بنينة بزاف، نصحكم تجربوها. نلقاو فيديو جديد والسلام عليكم.